في يوم من الأيام كان موسى بيرعى غنم حماه لما فجأة شاف شجرة مولعة بالنار. اندهش موسى لأن الشجرة كانت مولعة بس مش بتتحرق. علشان كده موسى قرب علشان يعرف ايه الحكاية. سمع صوت بيناديه: ما تقربش أكتر يا موسى، واقلع صندلك لأن المكان اللي انت واقف فيه طاهر. أنا الله إله أجدادك إبراهيم وإسحاق ويعقوب. غطى موسى وشه لأنه كان خايف إنه يشوف الله ويموت. ربنا قال له: أنا شفت إزاي غلطوا المصريين وأهانوا شعبي، وسمعت أصواتهم وصراخهم من كتر ما تعذبوا، وعايز أتمم عهدي اللي قطعته مع إبراهيم علشان أديهم الأرض اللي وعدتهم بيها. وعلشان السبب ده قررت أنجيهم وأخرجهم من أرض مصر وانقلهم إلى أرض الخيرات، أرض الموعد. وهبعتك لفرعون علشان تخليه يسيب شعبي حر. موسى قال لربنا: مين أنا علشان تبعتني لفرعون؟ رد عليه ربنا: هكون معاك، وفي اليوم اللي هتخرج فيه من مصر هتعبدوني على الجبل ده. قال: لو رحت للناس وقلت لهم إن إله أجدادهم بعتني وسألوني اسمه إيه، أقول لهم إيه؟ ربنا قال له: قل لهم إن ربنا اللي بعتني اسمه أنا هو الله، وهو اللي بعتني ليكم. قال موسى: ولو ما سمعوش ليا ولا صدقوني إن ربنا ظهر ليا أعمل إيه؟ جاوبه ربنا وقال له: إيه اللي في إيدك يا موسى؟ قال موسى: عصايا. قال: ارميها. على طول اتحولت العصاية لتعبان. وقال له كمان: دلوقتي امسكها تاني. أخد موسى التعبان وعلى طول رجعت عصاية مرة تاني. ربنا قال له: اعمل كده لحد ما يؤمنوا إن إله أجدادهم ظهر لك. واداله معجزة تانية. قال له ربنا: حط إيدك في جيبك وبعدين خرجها. عمل موسى بالظبط اللي طلبه منه ربنا. لما حط إيده في جيبه وخرجها كان فيها برص، ولما رجعها مرة تاني وخرجها اختفى البرص وإيده رجعت زي الأول. ربنا قال له: لو ما أمنوش بالمعجزات دي خد مية من النيل ورشها على الأرض هتتحول المية لدم. قال له موسى: يا ربي، انت عارف انه طول عمري ما بعرفش اتكلم وعندي صعوبة في الكلام، ابعت حد تاني. ربنا قال له: انا هحط كلامي على لسانك وابعت اخوك هارون معاك وهتقول له اللي لازم تقوله للشعب. موسى كان في القصر وبعد كده بقى راعي غنم. إزاي حول الله التغيير ده في حياة موسى علشان يخلص الشعب اليهودي كله؟ هدف الله كان إنقاذ شعبه من 400 سنة من العبودية وإخراجهم من أرض مصر. ليه بحسب رأيك اختار الله شخص بسيط عنده نقط ضعف ومشاكل علشان المهمة العظيمة دي؟ تقدر تستنتج ايه من قصة موسى عن تدبير ربنا لحياتك واهتمامه بيك حتى في الأوقات الصعبة؟